الحلوة دي. وهلا من ساحة باب مصلى لنشوف مين رح يكون المتسابق الثاني معنا. في عم يأشر لنا، تفضل. مساء الخير. اهلين، مرحبا، كيفكم؟ الله يخليك. شو الاخبار؟ والله الحمد لله. اهلين فيكم، وين مشوارنا؟ على الزاهرة. فورا، تكرم عينك. الله يخليك يا رب. رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء الله. تسلم يا رب. تعرفني عن حالك عم؟ ابو علي. ابو علي، تشرفنا. وعلي؟ لا، بشار. لا، بشار. بشار، اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا فيكم. بتعرف عم انت وين هلا؟ وين؟ وين؟ هذا اسمه تاكسي رمضان. okay؟ نحن برنامج تاكسي رمضان مع كابتن كار. بشار، بتعرف كابتن كار؟ المفروض جيلك يعرفوا هدول التطبيقات تبع تنزله على التليفون وبتطلب تاكسي بيجي لعندك مطرح ما انت. انا مش عارف هين عليهم ازاي يخلوها سواق التاكسي. هلا نحن عمو بتاكسي رمضان، okay؟ بينما نوصل لمطرح مو رايحين رح حذركم حزوره. ما هي أول دولة شاهدت التلفزيون؟ أول دولة شاهدت التلفزيون؟ إيه. شو بشار؟ ساعدكم. أمريكا، الصين، بريطانيا. بريطانيا. غلط غلط. طب احذر شو، بما انكم ما حذرتوا هالاجواب هو امريكا، okay؟ بس بما انه ما حذرتوا لنربح اول سؤال بدكم تغنوا لي غنية. شو بنغني غنية؟ ان شاء الله. okay، من وين انت عمو؟ من حلب. من حلب يا عيني، يعني قدود حلبية واغاني حلوة. وعلى فكرة نحن بكرة حنكون بحلب، تاكسي رمضان بكرة مع كابتن كار بحلب ان شاء الله. ان شاء الله. غنوا لنا غنية يلا بشار. يا حلو يا مسليني يلي بنار الله الهجر كاويني ابن المنى يا عيني يا جميل وسقيني يا عيني من كتر شوقي عليك ما بنام. برافو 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 برافو. okay عم، هلا بدنا نبلش بلعبة ال lip sync، okay؟ ايوه. بدنا نحط هي السماعة. واني مارق مريت، واني مارق مريت جنب بواب البيت. برافو برافو عمو، هي تاني 50,000 ليرة سوري ان شاء الله. ألف مبروك. الله يبارك فيك. تمام. ان شاء الله بيقبرني الدلع. ايه عم تدلعني، عم تتغنجي ما؟ يلا عم، هلا بدنا نلعب اللعبة الثانية، okay؟ كمان هي lip sync، لعبة السماعة. أيوة. بس انا عبالي بشار يلعب معنا. بشار ليه ما عم تلعب معنا؟ والله لاني عامل عمليات. يعني مو قدران نحذرك حزورة؟ خلص خلينا مع العملكة. تمام؟ عم تسمعني؟ تمام. تمسكن لتمكن، تمسكن لتمكن، تمسكن لتمكن. شو؟ خلص شيلها، خلص شيلها شيلها. هالمرة ما حذرت عمو. عمو كيفك بالقدود؟ قدود الحلبية؟ لك القدود الحلبية، لكن في قدود حمصية. على العقيد اجتمعنا نحن وسود العيون يا خيو، نحن وسود العيون. الله. أمرني مجنون الليلة وجن بعض الجنون يا خيو، وجن بعض الجنون. يا عيني عليكم، برافو، وان شاء الله الف مبروك. وهي صاروا قد ايه؟ بشار قد ايه صار معنا؟ نسيت؟ 150 150,000 ليرة ان شاء الله. الف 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 مبروك. هلا باقي اخر فقرة بقى عمو، انت هلا لازم تسألني انا السؤال، لازم ما اعرفه، يا سؤال يا حزورة لتربح الجوائز اللي ورا بالصندوق. بس يا رب العمو يصعب لي السؤال كثير مشان نربح. في شيء ملكك والكل بيستخدمه. الوقت؟ لا. شيء ملكك والكل بيستخدمه. عجزت، ما بعرف. اسمك. ها برافو عليك، برافو برافو، والله عجزتني، برافو. ولا عشرة محبوبي عيني. إن شاء الله كل عام وانتم بألف ألف ألف خير. هي 150 ألف ليرة تقديمات كابتن كار، التطبيق اللي حكيت لكم عنه. ايوه. تفضل عمو. وبتربح كمان عمو من مأكولات الشام، تمام، وكمان من الدكتور أبي المفتاح دكتور الأسنان. إن شاء الله ألف مبروك. وتفضل معي على الصندوق. قالت جود بنغمك جود يا عيني، سمعني أنغام العود.